احتفل السباح العالمي فيري ويرتمان وزميلته السباحة العالمية رانومي كرومو وهما من هولندا بحفل خطوبتهما في العاصمة عدن. وتداول الناشطون على مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو لحفل الخطوبة في ساحة فندق ميركيور بمدينة خور مكسر بحضور شعبي، حيث أحيت فرقة شعبية عدنية حفل الخطوبة وسط احتفال وابتهاج الحاضرين. يذكر أن السباح العالمي حضر مؤخرا بطولة دولية للسباحة في العاصمة عدن.